متابعين قناه مهدي ميكانو، السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو جديد. حلقه اليوم ما شاء الله غادي نتكلم لكم على هذا المشكل اللي عندنا في هذه السياره من نوع بورش كايين. تبارك الله ما شاء الله، كما كتشوفوا معنا السياره من نوع بورش كايين. طوموبيل عندنا فيها مجموعه المشاكل. المشكل الاول واحد الصوت كيخرج لنا من المحرك، الصوت ديال التصفار. المشكل الثاني لي فيتاس ما كيدوزوش لنا بواحد الطريقه اللي هي مزيانه، كتكون عندنا واحد الدقه في اللحظه اللي كيبغي يدوز فيها الفيتاس. والمشكل الثالث واللي هو الار بي ام او لي تور بار مينوت ما ثابتينش، كيطلعوا لنا لواحد ونص لجوج كيعاودوا يهبطوا. فالموتور اللي عندنا في هذه السياره هذه هو موتور في ار 6. الفي ار 6 معروف، كيركب لنا في الفولkswagen، كيركب لنا في الاودي، في البورش. في ار 6 اللي كيجي لنا فيه بلوك حديد والهيد الومنيوم. سو غادي نمروا الطوموبيل شوفوا المشكل. الطوموبيل هي امارش، غادي خصنا تسنى واحد شويه باش دير لنا المشكل. دابا راه كاين واحد الفيبراسيون، ما يبقاو معايا. الار بي ام كيلعب بزاف، ها نتوما كيطلع حتى لواحد ونص وكيعاود يرجع. شوفوا المحرك ديالها، سمعوا المحرك كيفاش كيدير الفيبراسيون وماشي ثابت. غنديرو لها دياغنوستيك، تابعت والو. وملي قلت لكم عندنا المشكل في تدواز لي فيتاس، يعني فيتاس ما كيدوزش بواحد الطريقه سلسه، هادشي راه جاي لينا من الار بي ام. شي جاي لنا من الار بي ام اللي ما ثابتش. خاص نورمال يكون الار بي ام ثابت، موديل 2013. حاجه اخرى عاوتاني نعطيكم واحد الحاجه اخرى، شوفوا معايا. هذه البوشونه ديال الرومبليساج ديال الزيت، غنبغي نحيدها ما غاديش تحيد. شوفوا معايا، ها ما بغاش تطلع بلاصتها. ها شوف انا راه عرفت المشكل، مي غنتبع معاكم. شوف اسمعوا ها الفيبراسيون، ها تسمعوا. اوكي، المهم هادو الديفويات كاملين راه اكتيف. عندنا الديفو الاول اللي هو ايدل كونترول سبيد ابوف سيت بوينت. عندنا الفيول metering system to lean at idle speed. اوكي بانك 2. fuel metering system to lean at idle speed بانك 2. no communication with the all wheel drive control unit، هذا تنتكلم لكم عليه من بعد. عندنا هذا سنسور 1 بانك 1 and سنسور 2 بانك 2 and تيرشارج. بالنسبه لهاد لي ديفو كاملين عندهم بزاف ديال الاسباب، ولكن انا غادي نجيكم للديفو ديريكتومون. هاد الطوموبيل هادي اللي ميت فيها هو الكافر ديال الهيد ميت فيها. علاش؟ الكافر ديال الهيد كيجي فيه واحد السيستيم مطور، وكيكون في الانتيريور ديالو كيكون عندنا البي سي في فالف. فهمتوني؟ الكافر كيجي كومبلي وكيجي مع البي سي في فالف. فالبي سي في فالف والكافر مبلوكي عندنا. في هذه الحاله شنو غادي خصو يتبدل كامل، يعني يتحيد لنا هذا الكاشي عندنا هنايا، ويتحيد لنا الكافر فالف بالكامل ويتبدل كومبري. كافر فالف كيجي جديد كومبري اوريجينال، وكيجي مع البي سي في فالف ديالو، وكيتبدلوا معاه حتى دوك لي تويو ديال الريح اللي كيكونوا غاديين لينا الكوليكتور ديال الادميسيون. فهمتوني دابا البلان؟ هذا هو الديفو اللي عندنا في هذه السياره هذه، الكافر فالف. دابا غادي نديمونطيو الكافر اللي عندنا الفوقاني، غادي نكومونديو على كافر جديد، غادي نكومونديو على لي تويو جداد، وغادي نركبوهم. اون فوا غادي نركبوهم، اول حاجه يوقع لينا هو الايدل كنترول سبيد ابوف، يعني الايدل او الار بي ام. الار بي ام غيتقاد لينا، ما يبقاش عندنا فيه مشكل. هاد الديفو غيمشي لينا.
الفيول ميترينغ الاول والثاني هادو غادي يمشيو لينا، زائد هاد السانسر 1 البانك 1 والسانسر 1 بانك 2 هو غادي يمشي لينا. غادي يبقى لنا غير هاد نو كوميونيكيشن ويل اول وي درايف كنترولين، غادي يمشيو لنا التيفويات كاملين. الطوموبيل غترجع لنا ستابل، ما يبقاش الموتور الايدل ديالو غادي يرجع ستابل، غيرجع ثابت. لا رونتي ديالو غتولي عندنا مزيانه، وما يبقاش عندنا الصوت ديال تصفار الموتور، والموتور غادي يكون مديماري خدام امارش. تقدر تحل البوشونه ديال الرومبليساج ديال الزيت، تحلها ما عندك حتى شي مشكل، تعاود تبدا ما عندك حتى شي مشكل. ماشي في هذه الحاله هذه، علاش؟ حيت السيستم عندنا في الداخل مبلوكي. كوليكتور ادميسيون كيسحب لينا الريح من الفوق ديال الهيد، ملي كيسحب لنا الريح ديال الفوق ديال الهيد ما كيخليش البوشون انه يتحل، حتى هو كيتجر لينا. فهمتوا دابا البلان كيفاش داير؟ ملي غادي يبدلوا السيستم كومبلي ترجع لنا الطوموبيل ناضيه، تدواز لي فيتاس يرجعوا لنا مزيانين. لا رونتي غترجع لنا مزيانه، وحتى التصفار ما غاديش يبقى عندنا التصفار هذا. وهذا السيستم هذا كيوقع لنا بزاف في السيارات، خصوصا في السيارات ليسونس. يعني اغلب السيارات المرسيدس، البي ام، البورش، البنتلي، بزاف مجموعه السيارات كيوقع فيهم هذا المشكل هذا. من بعد ما غادي نصلحوا المشكل عندنا في الموتور ديال الطوموبيل، وغندير واحد نيطواياج الموتور كامل، غادي نبدلوا له الزيت والفلتر كما كتشوفوا معنا. زيت كاسترول اوريجينال بطبيعه الحال 5W30، والفلتر حتى هو بطبيعه الحال اوريجينال، فلتر الزيت. واحد السيرفيس كما كتشوفوا، فلتر ديال الزيت، واحد السيرفيس للموتور. بعد ما حيدنا الكافر اللي عندنا هنايا، دابا كتبان الخدمه كما كتشوف. كوليكتور ادميسيون كومبلي من الراس حتى الراس، من جهه البابيو حتى لونطري ديال الموتور. اما كما كتشوفوا معنا الكوليكتور كيجيو فيه بولونات كيتحلوا، وعندنا هنايا بولونات وسيبورا هي كيتحلوا من هنايا. هكذا كيطلع لينا الكوليكتور ادميسيون كامل. وين فوا كيطلع الكوليكتور ادميسيون راه الكافر ديال الهيد راه باين جد سهل وبسيط. انتما كما كتشوفوا البولونات ديالو، هذه هي العمليه. كوليكتور ادميسيون اللي كيجينا فيه البابيون، كوليكتور هو هذا. شو الزيت ضروري خصو نيطواياج. بالنسبه للبي سي فيو فالف انتما شفتوه، يعني الكاش كيفاش داير. دابا هذا يتبدل لنا كومبلي، الكاش يتبدل كومبلي بواحد جديد. كيجي جديد، كيجي كومبلي، كيجي بجوان، كيكون داير به بجوان على حساب لي بوبين، كيجي كله اون ريغل. دايروا محرك الفي ار 6 3.6. شوف تبارك الله شنو كيبان هنا مذهب. علاش كيبان مذهب؟ حيت لونتروتيان ديما لونتروتيان. لاشين ها هي مزيانه، لاشين كما كتشوفوا لاشين مزيانه، الكليسيره حتى هي باقا جديده مزيانه، الموتور مزيان، لي كام مزيانين، شوف لي كام خيرين، لي فاينوس مزيانين تبارك الله ما شاء الله. هانتوما 1 2 3 4 5 6 تبارك الله، نقي. علاش لونتروتيان ديما الزيت 5W30، ديما 5W30. الموتور ديما يبقى عندنا نقي في الانتيريور ديالو. هنا كتشوف الموتور من هنا كتعرف الحاله ديالو في الانتيريور ديالو كي داير. الانتيريور نقي، لي بوسوار مزيانين، لي سوباب ناضيين، لي راسور كلشي داكشي ناضي. نشوف تبارك الله ما شاء الله. بالنسبه للانجيكسيون كما كتشوفوا عندنا لا رومب الاولانيه هي هذه، لا رومب الاولانيه. لا رومب الثانيه هي هذه كما كتشوف معنا. هذه لا رومب كتعطينا الان والطروا والسيت الثانيه كتعطينا الدو والكات. لا عفوا، لا رومب الاولانيه كتعطينا الان والطروا والسانك، والثانيه كتعطينا الدو والكات والسيس كما كتشوف. كتخدمنا بلا بومب اوت بريسيون، فهمتوني؟ لا بومب اوت بريسيون اللي كتخدم لنا مع الكامل. هاي هادشي اللي كاين في هذا الموتور هذا. سو دابا غادي نكومونديو لها كاش كيلاش جديد، وغادي نيطويو هاد البلاصه هادي كامله اللي كيركبنا فيها الكاش، فهمتوني؟ ما كيداروا لا سيليكون لا والو، اوتوماتيكمون كيجي معاه جوان جديد اوريجينال. كتركب كتزير كتمونطي الكوليكتور ادميسيون. قبل ما تمونطي الكوليكتور ادميسيون خص واحد نيطواياج مزيان. ابري الامور كلها غادي تكون اون ريغل الدراري. اي فوالا البياس ديال البورش الجديد عاوتاني. ها انتوما ها الكافر فالف جديد، شتي كيجي مع الجوان ديالو كومبلي. ها هو كيجي معاه البولونات ديالو، غير البوشونه لا، البولونات كلشي اماج. سيستم بي سي في جديد
كلشي نقي. شنو عندنا هنايا؟ لي دوريت، هادو لي جوان كما كتشوفوا البومبا، لي دوريت كومبلي اوريجينال لا ميزون. هانتوما بورش المانيا لي تويو، خدمه نقيه. هانتوما الكلابي اللي كيخدم لنا بالريح حتى هو ناضي جديد. ها الكاش ديالو، هذا دوريت كامل كومبلي، شتوه كيجي كومبلي. هانتوما فيرست ستارت، الديماراج الاول. هذه غير لا فابور كطلع، شوف خدام الفالفا مخير كاع، مخير. هذيك الزيت اللي كاينه فوق الشاقمه هي اللي كتحرق وصافي. عادي داكشي ناضي. لي تويو جداد، دوريتات جداد، كلشي جديد. اللهم بارك. صوت وصورة، هانا صوت وصورة. كما كتشوفوا الموتور وكنديفو لا بواط وكنديفو ناضي. ليتر بار مينوت، بسم الله. الماكينه ليتر بار مينوت ستابل. الطوموبيل مازال بارده، شوف لا طومبيراتور فينا هي، مازال يلاه كاينه في 60. الطوموبيل ستابل تبارك الله ما شاء الله. هادشي باقي بارده، يعني غير تسخن تزيد مازال تولي ستابل اكثر. بريسيون ديال الزيت مزيانه، الحراره ديال الزيت مازال هابطه. ليتر بار مينوت ار بي ام اوكي. بالنسبه للمشكل ديال الدبل اوكي رجلناه كما كتشوفوا. حتى نطلع الطوموبيل نوريكم المشكل ديال الدبل. اللهم بارك. الماء يدي الماء. الفي ار 6 كيتكلم اخاي، بومبات ليسانس كتكلم. نغمه موسيقيه فنيه. دورات الموتور مكانه. خير سمعوا، الا سديت من هنا هو غيتسمع لكم من هنا كيتكلم. ها ناضي، شوف شو الحراره. الحراره ديال الموتور 90، الحراره ديال الزيت 78، البريسيون 1.9 بار. مخيره دابا راه سخان الموتور مزيان. شوفوا معايا دابا بكل سهوله. الله يسخر، اللهم بارك. تبارك الله ما شاء الله. خدمه نقيه. لي كومبوزون كلهم اوكي، لي بياس اوكي، الموتور مارش 5/5. تبارك الله ما شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معنا. الا عندكم اي تساؤل بخصوص ميكانيك السيارات، الكهرباء، البرمجه، تعديل السيارات، خليو لنا في كومونتير وخليو معكم شي تعليق اللي يكون زوين. وبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، مع اصحابكم، مع العائله، باش كلشي يستافد. وتبارك الله عليكم. مع السلامه، الى فيديو مقبل ان شاء الله.